هلاو، الله بالخير. اليوم تحدي انا والكاميرا او انا وروحي. اتحدى نفسي انه اسوي حلقة بدون موضوع، من غير موضوع، يعني ما عندي موضوع ولا مجهز موضوع وما اعرف، يعني التحدي هذا شلون اسوي حلقة بدون موضوع. المهم هسه شلون راح نسولف ما ادري. خل اباوع على اقرب شيء يمي، هاي علاقة يمي، هيك تسوي لكم موضوع اي شيء. المهم هاي العلاقة شلون صنعت، لايلون وتنصنع في مادة. لا، والله ما ادري، هذا التحدي صعب، يعني شلون راح نبغى ابقى. المشكلة انا ما عندي برنامج مونتاج، جاي اقطع، يصير ملل بالفيديو، يعني المشاهد يمل من هاي السالفة. شلون راح المشكلة التفكير. هسه باعتبار قاعد يمي جاي يشوفني شلون راح ابقى صافن افكر بموضوع، شو اسولف، والله ما ادري، يعني تحدي كلش صعب. المشكلة اني بعدني جديد بالقناة، يعني هذا صعب علي، مو تقول عنده مشتركين يعني وعنده قناة قوية، يعني فسامع مثلا من اسئلتكم او متعود اسوي موضوع بدون حلقة، يعني بدون اسوي حلقة بدون موضوع. المهم انتم متحملوني ان شاء الله شوي شوي نتطور ويصير عندي جرأة واقوم احكي واجيب مايك وهاي السوالف. هسه تشوفون الصوت يعني يجي من كل مكان، صوت الشارع، صوت العصافير، صوت الهواء. ان شاء الله شوي شوي نتطور، وبس انتم ادعمونا بيج دعمك like، اي بس like. وهسه شلون شي يخلصها، لازم اقل شي الفيديو 7 دقائق، مو؟ يا مشاهد يا حبيبي يا عزيزي، شلون هاي؟ والله ما ادري، يمكن ما انشر هذا الفيديو. المشكلة ما جاي افكر بموضوع، يعني السالفة مرات اليوتيوبر يصير بيناتهم، وصحيح ما ملتقي بيك شخصيا، بس من خلال الرسائل والتعليقات راح يعرفك انت شو تريد، وانت انتم تعرفونه، يعني انتم تعرفونه شنو هو، هو يعرفكم شو تريدون همه، يعني واحد يعرف الثاني. انت من خلال اسئلتكم له، هو راح من يمه راح يظل يحكي، تطلع المواضيع، يتذكر اشياء انتم سائلين اياها هيك. هسه انا ما حد سائلني، ما حد سائلني ابد، قناة جديدة. ها اكتب لي بيا، اريد التعليقات كلها عبارة عن تاريخ. اكتب التاريخ واكتب بعدد المشتركين مال قناتي. اكتب لي بهالقد 2022، 2023، تعلمي 2022، 2023، اكتب الشهر واليوم، واكتب لي جواها عدد المشتركين، قل لي مشتركينك هالقد، على مود اعرف انت ايش وقت شفت الفيديو هذا. وراح ابقي هذا ما انشره، حتى اذا هيك مخربط كلاوات عادي يبقى الدوم هذا راح اعرف انه من يصير اوصل مثلا مليون مشترك هيك ان شاء الله اوصل، يا رب ادعوا يا الله يا الله ان شاء الله اوصل مليون، وراها مليونين و3 و4 و5 و10 و100، وان شاء الله بعد ما ان شاء الله بعد دوم ما ابغى يوتيوبر ناجح ان شاء الله. شنو وين وصلنا؟ على مود بعدين ارجع اشوف الفيديو واقول الله شنو هاي، وين كنت انا صغير، بوع الشوارب بوع الزلوب، ونظل نحكي هاي السوالف تعرفونها، واطلع لكم صور قديمة. لازم هاي كل واحد، اي واحد يوصل مرحلة مليون هيك شيء يظل يرجع بالفيديوهات القديمة ويسوي هاي الذكريات الحلوة. حلوة طبعا الذكريات، هي الصدق الفيديو هذا حلو تراجع بيه ذكرياتك، وحتى المشاهد يستمتع وياك. هو صحيح شايفين وهاي، بس من يشوفون سوا تستمتعون. وهاي الكروم اللي وراي، هاي الخلفية الخضراء، راح اقول الله كنت مخليها وقاعد وحدي واصور وما عندي برنامج مونتاج وما عندي مايك، هاي ذكروني اياها. لا ان شاء الله ما انساها. البداية دائما صعبة، دائما من تريد. تسوي شيء، لا تبغى شلون، لا تخلي اكو بعض الشغلات البسيطة توقفك. هسه مثل اني صحيح ما عندي هواية، شوية اشياء ما عندي، بس نبدي والتسهيل من الله. المهم انت ابدي، اذا عندك حلم او عندك هدف ابدي، ابدي. اهم شيء البداية. من تبدي انت بعد شوي شوي راح شلون تبدي تسهل شوي شوي. صح، البدايات دائما صعبة، اي بداية صعبة، اي شيء تبدي بيه. هسه من تروح مثلا تريد تروح للاسواق، اول ما تطلع صعبة، تمشي تمشي تسهل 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 وصلت. انه هم كذلك شوية شوية تبدي تسهل، البداية صعبة، بس كون المثل بمكانه. المهم لا واضح، هو البداية دائما من تبدي صعبة، اي شيء تبدي بيه صعب، شوية شوية يسهل. المهم ابدأوا بمشاريعكم، حققوا اهدافكم، اقروا، ادرسوا، اتعبوا على نفسكم، وان شاء الله راح تنجحون. بس ما اعرف ايش قد صار الفيديو، بغينا نسولف احنا ام خذان الواهس. طبعا هي هيك تصير هي، وهذا صوت شفل هنا يشتغل، بس كون الصوت واضح، صوت الشفل. لا لا، كون صوت واضح. وبدت جاي تصير المغرب وضوجة. وبعد شني، هذا فيديو راح اخليه ذكرى، ذكرى احنا وياكم، ذكرى وحدي طبعا، وحدي والله. القناة ما حد بيها، جاي انشر مقاطع ما ولا ناشر 3 فيديوهات مشاهدة واحد، على ذن الثلاثة مشاهدة بس، فيديو واحد معدن على مشاهدة واحدة. الفيديو مو الاول، الثاني، ونشرت واحد وراهن ما حد عليه مشاهدة، يعني بس ثاني. هذا المشاهد طفر، شاف المقطع ما عجبه طفر. المهم وين وصلنا؟ كل ساعة انسى وانسى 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 وانسى. المهم هذا تحدي ما ادري فيديو ذكرى. المهم هذا بيني وبين نفسي تحدي، مو تحدي، هو تحدي الكم، ما ادري الي انا اتحدى روحي. وين الاقي لك واحد يتحدى روحه؟ المهم لا شلون خرب عنده، شلون راح اكمل الفيديو؟ كل ساعه اطب الموضوع واطلع وما انسى. عيني اخ يا ابوي، خاب رجله مزلوقه هنا قتلتني كتل. المهم والله ما ادري وين وصلنا، رديت احكي شيء زين يمكن ونسيت. والله شو تحكي؟ بس ما لكم علاقه. هذا الفيديو بيني وبين نفسي حاليا، حاليا انا جاي احكي ويا روحي، ما حد جاي يشاهد، ومن يبقى يجوز شهر ما حد شايفه. يجي يوم وتشوفونه كلكم وتجون تعلقون لي كراش من الفيديو هذا، من جد قاعد وحدك وتسولف وما حد يمك. ما ادري شو جاي اتخيل بيني وبين روحي. والله صدق جاي اتخيل بيني وبين روحي بعد فترة من الزمن اصير هيجي عندي مليون مشترك بالقليل. انا ما ادري ليش، شو من هسه جاي اتفائل بالمليون، والله من هسه جاي اتفائل انه عندي مليون مشترك. هيك جاي اتخيل نفسي بعد فترة يصير عندي مليون مشترك، ويرجعون بالقناة على الفيديوهات القديمة، يرجعون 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 يطبون على المقاطع على المقاطع. خلوني جاي اتخيل يطبون على المقاطع على المقاطع، اخر واحد او اخر واحد جوه، بس هو يعتبر اول واحد ناشره. اني وصلت الفكرة؟ يدخلون علي يشوفون الله، ينزلون بالتعليقات يعلقون لي كرار هذا اول فيديو الك ومن هاي السوالف والله، وهذا يجوز هذا يمكن اول فيديو، هذا يجوز ينحذف يعني كلش مو حلوات، ما مقتنع بيهن اصلا. يعني بين ما غمضت وفتحت صار الله. اي والله يلا كل فيديو صار صدق طويل ونجح التحدي، نجح ترى، لا تقولون ما نجح، والله نجح. طلعت طبيت لكم من موضوع، طلعت بموضوع، طلعنا بنتيجه. الفيديو هذا اللي انا من راح تشوفه راح تستفاد من عنده، وذكرى، هو ذكرى راح يبغى. ما اعرف ايش راح اكتب على عنوان، راح اكتب عليه تحدي، هو تحدي. تحياتي لكم حبايب قلبي الغالين، واريكم تعلقون لي التعليق مالتكم. قلت لكم تكتب تاريخ. بيا يوم، تاريخ السنة واليوم والسنة والشهر واليوم، السنة والشهر واليوم. ادرون طبعا مرتبك شوية لان بعدنا جديد بالقناه، جديد على التصوير. المهم منا وجاي شوي شوي نتحسن وتصير عندنا لباقه بالكلام. تكتب التاريخ، السنة والشهر واليوم، وتكتب جوا ايش قد المشتركين بالقناه، ايش قد، مش على مود اعرفك ياهم، يعني يا عدد انت كنت الشاهد، بيا مرحلة كنت الشاهد، صرت تعرفني وتتابعني. وبعد شنو، اذا تريد تكتب المشاهدة مال الفيديو هذا، اذا تريد تكتب، قول مثلا كان علي مثلا 5000 مشاهده، قل لي هيك، او كان علي 1000 مشاهده، هيك اكتب لي. طولنا كافي، هسه افتهمتوا، هسه لطشت كافي، اللحمي كلبت، في امان الله، bye bye.